ها نعريج تصويت. قل لي يا منصور في قصيدة عن الفنيوز. كنا في الكونغرس الحين نبي تصويت يا ابو عبد الله. تصويت انا نفكر فيه كل اللغز نفكر فيه وبعدين ها ترى هذا تقريبا ضدك. يلا اللغز علشان اعرف اتجاه كاميرتي انا ما ادري وين الكاميرا. لا ما لك شغل بالكاميرا. لا هو قال اللغز ففيه نوع من ضدك يعني. طيب معي ان شاء الله مو ضدك. انا مره ضربت لنا معك خلاص اللي بيصفي معي خلاص ابن عريج حياك يا فلاح. بارك الله فيك. تفضل. القصيدة جديدة ماني حافظها طبعا يا ابو عبد. تفضل حياك. خاف مثل حقة الفنيوز. لا هذه أكبر من الفنيوز على مستوى شاطئ الراحة. يلا حياك. تفضل. بارك الله فيك. تفضل. تفضل. دق الجرس على سباق المشاكيل والمسرح يشوق الحذف العمامة أحد يناظر نظرته فوق السهيل وعينه على البيرق ورنج الفخامة وحد بيوته كأنها ريحة الهيل ومن جودة الإبداع تحمل علامة وحد قصيده يشبه مطارد الخيل لا جات في جو يثور عسامه شعر يغسل أمراض الأفكار تغسيل ويرشد مسار المنحرف الاستقامة وحد قصيده مثل ضوء القناديل ومثل شروق الشمس يجلى ظلامه وحد ورا شعره يحصل مواكيل وحد على ذم الخلايق طعامه شعر توارث حكمته جيل من جيل لو مات كتابه بلية إعظامه شعر الحكم يشبه الرشف الفناجيل ويجلى عمس فكر قريب منامه ما حاف هاللي برد له محابيل واللي عرض زند القصيد المدامه للكلمة الجزلة مع الناس تفضيل ويصغيلها العاقل بكل اهتمامه من يحفظ لسانه عن القال والقيل وصان اللسان وجوده عن حرامه هذاك يستاهل على الخشم تقبيل حيثه عن الزلات يرفع مقامه بعض القصايد كالقمر لظلم الليل ومثل قمر 15 في تمامه وحد قصيده كأنها أفلام تمثيل وفي برمجة مخه شوي بترامه وحد يعل كبود الأجواد تعليل ومن وين حلت حل معها الندامة وأنا رقيت مع الجبل دون صنصيل واسمي نقشته فوق سطح الغمامة طالت يدي الإبداع من قبل ما طيل وجزل الشعر طالت يديني وسامه وأنا حبكت القاف حبكة معاميل شعري جزل ميرفتقد للوسامة مالي على غلاف المجلات تحويل لجم خدودي بحمره وشامه وهم شي إني أرافق رياجيل وابعد عن أهل الذم وأهل أنمامه والله يجملني مع الناس تجميل بحلم على الجاهل وكثر ابتسامه وحشمة شموخه مطير ما ودي أعيل لو كان في راسه نجاسة رخامة وسلامة. صح لسانك. ابن عريج تقول لو دفنت عظامه أحد شعره وشعر الحكم يشبه الرشف الفناجيل ويجلى عمس فكر قريب منامه وبعض شعر الحكم يشبه الرشف الفناجيل ويجلى عمس فكر قريب منامه وشعر توارث حكمته جيل من جيل لو مات كتابه بل يتعظام. هذا طال عمرك يقول الشاعر العربي عن القصيد يقول يموت ردي الشعر قبل موت أهله ويبقى أجوده ولو مات قائله. هذا كلام صحيح. القصائد اللي تسمعونها يمكن لها على 300 سنة وعلى لو كان ما هي بجيدة ما وصلت. نعم تقول القال والقيل شلون من يحفظ لسانه ومن يحفظ لسانه عن القال والقيل وصان اللسان وجوده عن حرامه هذاك يستاهل على الخشم تقبيل حيث عن الزلات يرفع مقام. هذاك أظن الفوزان يقول يا ليت من يسلم من القال والقيل مهارج ما من وراها طماعة. يا ليت من يسلم من القيل والقال مهارج ما من وراها طماعة والبادة ما كل من قال فعال من عادة الخايب تردها طباعه. عموما صح لسانك.